انت وقعت ازاي؟ انت وقعت يوم ما طبقت على نفسك قانون العصافير. الطيور على اشكالها تقع، ده قانون الطيور مش قانون البني ادمين. يوم ما انت فكرت انه اللي قدامك قلبه زي قلبك انت وقعت. يوم ما انت فكرت انه هو هيحبك زي ما انت بتحبه انت وقعت. البني ادمين عندها قانون مختلف عن قانون العصافير. قانون البني ادمين بيقول تحب تصون توفي، ايه اللي يحصل معاك؟ تتخان وتتهان وتتباع. ده قانون البني ادمين. ما تطبقش على نفسك قانون العصافير مع حد. ممكن خالص تلاقي انسان معاشر تعبان، او معاشر عقرب، او معاشر كلب وعضه في الاخر، او معاشر انثى الاسد وفاكرها احسن واحده في الدنيا. البني ادمين بيختلفوا خالص. ما تطبقش على نفسك قانون العصافير. اللي يحبك حبه، واللي يبيعك ما تبيعوش بفلوس، بيعوا ببلاش. بيعوا ببلاش. قانون البني ادمين غير قانون العصافير. المفروض ان المثل ده يتغير ويبقى الطيور على اشكالها تقع، وياما اولاد الاصول جرحوا ولاد الكلاب. عشان الواحد يسال ايه علاقه ده بده، يقولوا انه ده قانون الطيور بس مش قانون البني ادمين.